لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. السلام عليكم خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله كامل راكم بخير، وان شاء الله يا ربي الفيديو تاع اليوم يلقاكم كامل بصحه جيده يا رب. جبت لكم وصفه جديده كيما راكم تشوفوا. هنا درت بطاطا كوشه مع اجنحه دجاج يعني في الفوغ، تجي روعه. وهنا درت البرغل التركي. كيما راكم عارفين كاين بزاف اللي يحبوا البرغل التركي. اليوم درتو، قلت علاش لا نتقاسم الوصفه مع خياتي، ماذا بينا كامل في بعضنا. هنا نبدا معاكم بسم الله، نقول لكم كامل واش نستحقوا. هنا بطاطا كوشه. هنا عندنا اجنحه دجاج كنت نقيتهم مليح وغسلتهم يعني بالخل والملح كيما راكم تشوفوا. هنا عندي توابل، عندي 2 مغارف تاع موطارد، عندي راس الحانوت، الملح، مغرف عكري، يعني عكري حلو نورمال، عندي التابل الهندي ولا الكيري، وعندي سنينه تاع توم كنت ربيتهم، عندي بطاطا كيما كتشوفوا قطعتها دوائر، عندي بصل، وعندي طوماطيش تاني دوائر هكذا. يعني هنا بطاطا كوشه يعني كل واحد على حساب الافراد تاع العائله. والبرغل التركي هنا عندي كاس تاع برغل، يعني انا هنا شريت البرغل الرقيق كامل، هو فيه 3 انواع. عندي فلفل مقطع هكا صغير اخضر واحمر ويعني وبصل، وعندي حبه تاع طوماطيش مسكرفجه. يعني حنبدا معاكم كامل ونقول لكم يعني كل وصفه واش نديروا فيها. نبداو الحاجه الاولى. دونك انا نحيت هادو منا باش يعني نوريكم واش راح ندير دوكا. الحاجه الاولى نخدموا يعني التوابل هادوك نديروهم مع الزيت تاع الاجنحه الدجاج اللي راح نحطوهم مع البطاطا كوشه، يعني كما قلت لكم يجوا في الفور، يجوا بزاف بنان. اجنحه الدجاج ولا كل واحد واش يحب يدير، انا باسكو هذه الوصفه طلبوها مني قلت لازم يعني نديرها. كما راكم تشوفوا هنا عندي 2 مغارف كما قلت لكم تاع موطارد، ملح، راس الحانوت، مغرف كبيره تاع عكري، وعندي الكيري ولا التابل الهندي، يعني واش نقول لكم روعه. وعندي 3 ولا 4 سنين تاع الثوم نقيتهم، ويعني كما راكم تشوفوا درتهم لهنا هكذا. نحط كامل توابل. وهنا كما قلت لكم درت 2 مغارف تاع زيت، نخلطهم كامل مليح. هنايا اللي يحب يعني الهريسه تقدروا ديروا مغرف صغيره. انا هادو هما التوابل اللي عندي واش درت. كما قلت لكم السر تاع الوصفه هذه هو الكيري ولا التابل الهندي، يعني الدجاج يجي كيما محمر برا، يعني ما كان حتى فرق. روعه. اللي ما يحبش يدير اجنحه دجاج، انا قلت لكم باسكو هذه الوصفه طلبوها مني، اللي تحب تعوضها يعني بليكويس ولا واش عندكم تقدروا ديروا، ولا حتى يعني سكالوب واش حبيتوا ديروا. المهم الطريقه هذه هي. انا كنت ديجا كيما كنت تشوفوا وسيتهم بالموس هكذا كامل، جوغ شلحتهم بالموس باش يدخل كامل هذيك لاصوص فيهم هكذا. ومن الافضل يعني هذه طريقه نديروها هكذا كيما راكم تشوفوا، نتبلوهم نديروهم كاش نص ساعه ولا يعني ساعه من قبل باش البنه هذيك تقعد كامل فيهم وتدخل لهم كامل هذيك البنه تاع التوابل هادو اللي درناهم كيما راكم تشوفوا هكذا. نبدا نديرهم كامل هكذا، يعني انا نديرهم كامل ونغطيهم ونخليهم، ونروح باش ندير البطاطا كوشه كيما قلت لكم هكذا. ندير كامل التوابل هكذا ندخلهم كامل في الدجاج. علاش قلت لكم نديروهم من قبل الخير باش يعني يعني الدجاج تاعنا يشرب كامل هذيك لاصوص ويجو بنان او ميم طون هكذا كيما راكم تشوفوا. دوكا هكذا انا خلطتهم كامل. دوكا حنغطيهم بابي فيلم، يعني نغطيهم ونخليهم تكوتي. كيما قلت لكم اللي يعني يكون عنده الوقت يديرهم من قبل كاش ساعه ولا نص ساعه، تحطهم في فريجيدير عادي ولا توجدوهم الصباح ديروهم الفطور ولا وتخلوهم. انا هنا راح ندير عصره تاع قارص، لانه كيما نعرفوا لي كويس تاع الدجاج والاجنحه الدجاج هما فيهم كيما نقولوا الدهون بزاف ويطلقوا بزاف الدهون تاعهم. على هذه نزيدوا هكذا عصره تاع قارص هكذا ونغطوهم ونخلوهم. يعني والله وصفه هذه تجي بزاف بنينه، وكما قلت لكم انا طلبوها مني قلت لازم نديرها لكم هكذا كما راكم تشوفوا. دوكا نغطيه يعني نغطيهم هكذا ونخليهم.
والبرغل التركي كما قلت لكم في الديبي كاين فيه 3 انواع، فيهم هذاك الرقيق والمايا والخشين. يعني انا داري نديرهم، مي دوكا درت هذا الرقيق كامل هكذا ونخليهم تكوتي. ودوكا نجيب البلا تاعي يعني باش ندير بطاطا كوشه. كما كنتو تشوفوا قلت لكم قطعت بطاطا هكا دوائر، بصل، وعندي طماطم. اللي يحب يزيد الحار تقدروا ديروا الحار، واللي يحب يدير فلفل طرشي تقدروا تاني ديروه. انا باسكو تاني درت معاهم البرغل التركي بالفلفل الطرشي كما قلت لكم، ما حبيتش نزيد ندير فيه هذه بطاطا كوشه. هنا درت كما كنتو تشوفوا دهنت البلا بالزبده وقطعت دي مورسو هكا تاع الزبده حطيتهم، لانه مانيش راح ندير الزيت يعني درتهم في اجنحه الدجاج في التوابل هذوك اللي درتهم هكذا. نحط كامل البصل تاعي يعني، وكل واحد وطريقه تاعو كيفاش يدير البطاطا كوشه واش يحب يدير فيها. كاين اللي يحبوا يديروا معاهم زروديه، كاين كل واحد واش يحب يدير. انا هكذا يعني نديرها، نحط طماطم كامل نستفها هكذا. وبيان سور يعني كي البصل كي الطوماطيش كي البطاطا بيان سور راني دارت لهم الملح ورشه تاع فلفل ابيض، يعني رشه خفيفه، ما نديرش فيهم التوابل. ديجا راني دايره كما قلت لكم في الدجاج اللي وجدناه. دوكا نحط كامل البطاطا تاعي نستفها هكذا، يعني وصفه خفيفه وتجي بزاف بنينه هكذا. ستفها كامل هكذا مليح كما راكم تشوفوا. ودوكا نجيب هذيك الاجنحه الدجاج اللي كنت حاطتهم تكوتي نستفهم كامل من الفوق هكذا كما راكم تشوفوا. ندنيها برك هكذا باش يعني نجيب ونستفهم من الفوق. هام ليكم يعني بعد ما خليتهم شربوا كامل التوابل هذوك، يعني التتبيله هذيك اللي درناها. ودوكا نحطهم كما قلت لكم يجوا يعني محمرين روعه، ما ملي كويس ولا انا هذه التتبيله هذه اللي نخدم فيها في الدجاج يعني تجي روعه وتجي يعني مضاريه ندير بالليزيبي سبيسيال تاع بوليمي الكيري هذاك الهندي ولا التابل الهندي هو اللي روعه. ويعني التابل الهندي باش نعطيكم نصيحه برك باش تشروه، كاين اللي يشروه يجي مايل للاورانج، هذاك لا التابل الهندي يعني لي فغي يجي صفر شويه يعني يجي في الكلاغ هكذا كيما راكم تشوفوا. حطيتهم استفتهم هكذا كامل كيما راكم تشوفوا. دوكا هذوك يعني التوابل اللي بقاو لي في لاسيات تاعي في الطبسي تاعي دوك واش ندير نزيد عليهم شويه تاع ما دافي كيما راكم تشوفوا هكذا. ونحط كامل لاصوص هذيك هكذا في ليكوتي نحطها باش بطاطا كوشه تاني تاعي تتبل لي بهادو لي زيبيس كامل اللي درتهم مع الثوم وكامل والقارص ليتو هكذا كيما راكم تشوفوا. نحط كامل هكذا. ودوكا ندير بابي كويسون والبابي الومنيوم، يعني ما لازمش ديروا بابي الومنيوم قباله في الفور، هذا على بالكم بها دي كونسيو ماشي مليح للصحه. ندير بابي كويسون نغطي وندير فوقه بابي الومنيوم نطيب، يعني ندخلها الفور نشعل من الفوق ومن التحت خليها طيب مليح. كي نشوفها طابت لي نحي هذاك البابي الومنيوم بابي كويسون ونخليها تحمر لي برك من الفوق كيما راكم تشوفوا. دوك ندير بابي كويسون يعني ساهله او ميم طون توجد بالخف وطبق يعني يجي بنين بزاف هكذا كيما راكم تشوفوا. دوكا ندير بابي كويسون هو الاول هكذا وندير فوقه بابي الومنيوم هكذا ونقطعه برك. وان شاء الله يا ربي كما يقولوا تسيوها وتجيكم بنينه وتعجبكم وان شاء الله يا ربي تدعوا لي دعوه خير. هذا ما كان هكذا كما قلت لكم انا طلبوها مني قلت لازم نديرها. ودوكا ندير البابي تاع الومنيوم الفوق كما قلت لكم دي كونسيي باش ديروا الومنيوم قباله فوق الماكله وديروه في الفوغ هكذا كيما راكم تشوفوا. دوكا برك نديروه من الفوق يعني وماذا بينا كما قلت لكم نوعي لكم في الوصفات ونستفادوا كامل من بعضنا ان شاء الله. هكذا نديرو نقطعوا برك منها هكذا ونسقموا وندخلوا الفرن كما قلت لكم. نشعل الفرن من الفوق ومن تحت نخليها حتى طيب لي مليح ومن بعد نحي البابي من الفوق ونخليها تحمر من الفوق ونجبدها. وانا ان شاء الله دوكا حنبدا معاكم يعني البرغل التركي ونقول لكم كيفاش نديروه. هنا كما قلت لكم عندي كاس تاع برغل هاوليكم اللي ما يعرفوش
هذا هو البرغل يعني، ونعرفوا بلي البرغل هو مفيد للصحه بزاف. عندي هنا فلفل خضر مقطع صغير، فلفل احمر مقطع صغير، وحبه طماطيش مربيه، وعندي هنا حبه بصل، عندي الزيت، ونستحقوا الملح، راس الحانوت، وعندي شويه عكيري، وعندي توابل، يعني الكيري هذاك تاع بالهندي درت منه شويه هكذا كيما راكم تشوفوا. دوك انا واش درت، شللتهم يعني هذا البرغل شللته 3 خطرات، يعني 3 خطرات، وانا نشلل فيه بالماء ونرميه ونخليه نحطو. هاوليكم كيما قلت لكم انا هذا البرغل هذا الرقيق كامل، ويجي بنه راس تكون يعني يجي روعه، وما يشدلناش يعني بالخف يطيب هكذا. دوكا هنا درت الزيت خليته حتى يسخن لي مليح، وندير البصل تاعي اللي كنت قطعته هكذا صغير كيما راكم تشوفوا. هنا اللي حاب يدير مغرف زبده يعني خلط زيت وزبده تقدروا ديروا. انا اني نقول لكم على الوصفه الاصليه كيفاش يطيبوها تاع البرغل. وكاين اللي يزيد معاه حار مقطع صغير، يعني انا ما درتش الحار هكذا، درته بلا حار. نحط هذاك الفلفل تاعي كيما كنتوا تشوفوا قطعته صغير كامل، الاخضر والاحمر هكذا، نخليهم يعني حتى يدبلوا لي مليح ويتقلاو لي مع الزيت هذاك. وزدت هنا طوماطيش، يعني حبه طوماطيش كيما كتشوفوا سكرفشتها وحطيتها معاهم هكذا، نخلط مليح كيما راكم تشوفوا هكذا. دوكا هنا راح نزيد توابل كيما قلت لكم، انا درت ملح، ودرت العكري يعني مغرف نص مغرف تاع عكري، ودرت راس الحانوت، ودرت التابل يعني تابل الهندي هكذا، نحطهم كامل ونبدا نخلط يعني كيما راكم تشوفوا هكذا. حطيتهم ونخلط كامل ونخليهم يعني حتى يطيبوا كامل ويدبالوا لي هذوك الاخرين، يعني الفلفل اللي حطيته البصل. وهنا زدت مغرف واحده برك تاع يعني كيما راكم تشوفوا طوماطيش تاع لي بواط، زدت مغرف برك يعني استها في الديبي هكذا. نخلط كامل مليح ونخليهم حتى يتقلاو لي مليح باش ندير البرغل تاعي كيما قلت لكم سبق وشللته من قبل هكذا. نخليهم دوكا يعني ما نزيدوش الماء، نخلوهم هكذا يطلقوا كامل في بعضهم ويطيبوا، باش نزيدوا من بعد البرغل اللي كنا شللناه من قبل هكذا كيما راكم تشوفوا. نخليهم حتى يتقلاو لي مليح هكذا نخلط. ودوكا يعني هام ليكم كيما تشوفوا دوكا راح نزيد البرغل كيما قلت لكم. انا درت كاس تاع برغل، كاس يرفد لي 220 مليلتر يعني كل وحده والكميه والافراد تاع العائله تاعها اللي تحب دير. انا درت كاس واحد هكذا، شللته مليح كيما قلت لكم ونحطو. الحاجه الاولى باش ينجح لكم البرغل هذا ما يطيب لكمش معجن، لازم تخلوه هكذا جوغ تجمروه برك في هذيك لاصوص كيما راكم تشوفوا. نجمروه كامل مليح، وكي نزيدوا الماء لازم الماء يكون سخون، ما لازمش يكون ما بارد ولا دافي، لازم يكون ماء سخون. الكاس تاع البرغل هنا يدينا حوالي 2 كيسان وربع حتى 2 كيسان ونص تاع الماء يكون سخون هكذا. نخليه يتجمر لي كامل، يشرب كامل هذيك لاصوص اللي درناها، ونبدا نزيد في الماء كيما قلت لكم. الماء لازم يكون سخون ماشي دافي ولا بارد باسكو يتعجن لكم البرغل. هنا درت الكاس الاول كيما قلت لكم، كاس تاع برغل يرفد لنا 2 كيسان حتى 2 كيسان وربع حتى 2 كيسان ونص تاع الماء، يعني يطيب لنا كيما يقولوا حبه قدام حبه، ما يتعجناش البرغل هكذا. زدت الكاس دوزيام ونزيد يعني نص ولا ربع كاس هكذا كيما كتشوفوا. نخلط مليح ونخليه حتى ينشف لي يعني دوكا نخليه كيما راكم تشوفوا يغلي الغليه الاولى، نقص الفرن ونخليه يطيب ابتيفي يعني حتى ينشف لنا ويطيب. كيما قلت لكم البرغل هو مفيد للصحه بزاف، واللي مدارين ياكلوه يعرفوا البنه تاعو يعني يجي بزاف بنين. هاوليكم البرغل تاعي كي نشف شوفوا كيفاش جا. دوكا انا نروح نشوف البطاطا كوشه يعني تاعي هاوليكم. نشوفها يعني كنت نحيت البابي كويسون وسيلوفان وخليته يتحمر لي هاوليكم. شوفوا يعني كي شفتها يعني طابت لي البطاطا تاعي والدجاج، نحيت من الفوقه وخليته يتحمر. وشهيتكم كامل في الجنه ان شاء الله خياتي.
كما قلت لكم اللي حب ما يديرش غير بطاطا وطوماطيش وبصل تقدروا ديروا حتى الفلفل. شوفوا لاصوص كيفاش جات روعه، وريحه واش نقول لكم تاع التوابل روعه، يعني سورتو كما قلت لكم التابل الهندي روعه، يعني يطلق واحد البنه ما شاء الله. وشهيتكم كامل في الجنه ان شاء الله خياتي. هاوليكم طبق، يعني هنا بطاطا كوشه اللي درتها، واللي يعني اللي حب يديرها هكذا باجنحه الدجاج. وهنا البرغل التركي، يعني ميم اجنحه الدجاج تقدروا ديروهم بالتوابل هذوك وما طيبوهمش يعني في الكوشه. تقدروا اللي يكون عنده هذاك الطاجين سبيسيال تاع الشوا ولا تقدروا ديروهم فوق الفرن، يعني تشووهم عادي وتحطوهم ترافقهم مع البرغل التركي. كاين اللي يحبوا يديروا له سلطه، يعني كل واحد واش يحب يزيد معاه. انا يعني وريت لكم بطاطا كوشه كيف الطيب اللي طلبتوها مني، ودرت لكم البرغل التركي تاني. وان شاء الله يا ربي الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. ولي اول مره تدخل قناتي نقول لك ما تنسايش تابوني فيها وتفعلي الجرس بالحق كامل جديد، وما تنسونيش يعني بجيم، وكما قلت لكم تابوني في القناه، وتعليقاتكم كما دائما منوريني بها. ربي يفرحكم ان شاء الله. وما بقى لي غير نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم. فيديو واحد اخر ان شاء الله بوصفه جديده. واللي تحب اي وصفه يعني تطلبها مني تقدر تخلي لي في كومونتير، اكيد راح نجاوب عليكم، ولا اي استفسار اكيد تاني راح نجاوب. ما بقى لي غير نقول لكم سلام.